كملنا لو تان بدي برودوي كريم ليكيد نروحو لي برودوي بودر اللي حنفيكسيو بهم لو تان لو طرافاي تاعنا نفيكسيو بها هذاك لي ماتيير كريموز باش ما يبوجيوش من بلاصتهم ويشدوا لنا بلو لونطون بوسيبل. فوالا نعاود نحكم ليبونج نستومبي تحت عينيا باش ما يخليليش هذاك دوك لي تري. Je vais prendre une poudre libre هذه تاع فلورما جو لادور بزاف خفيفه بزاف. جو فو كونساي تستعملوا دي بودر ليبر باسكو ما يبانوش فوق لابو ويكونوا تري ليجير جوغ ليجير فوق لابو ما يبانش هذاك لي في بودرو ما يمدلكمش هذاك لي في كيكي ولا لي في بلاط ولا هذاك لي في trop de matière. هادوما ils sont très très légers. يا soit vous prenez un pinceau هكذايا صغير نحكم شويه ونحي ليكسيدون ونفيكسي بها تحت عيني باش لونتيسيان يشد بلاصتو وما يفيليليش في لي ريدول. و en plus vous matifiez la peau اللي عندها لا بو en utilisant une houppette ولا même l'éponge. لا تكنيك هذيك يسموها لو بيكينغ باش تشرب لنا ليكسي دو سيبوم وتنشف لنا le produit. Mais je conseille pas هذيك لا تكنيك pour les peaux sèches parce que تزيد تنشف لكم لا بو تاعكم وتبين لكم كاع لي ريدول les zones de sécheresse. après ندير في لي زيل دو ني باسكو في لي زيل دو ني نديبلاصي علينا الفورميطا وندير هنايا شويه توجور. انا ندير في لا زون تي برون ان غرو بوانسو هكذايا ندير فيه لا بودر نحي ليكسي وندوز كاع لو فيزاج تاعي هكذا نفيكسي كاع لي برودوي اللي درتهم افون. واش توجور تحت العين تاعنا يا تحبوا بان فار كلير كي تكونوا حد ماكيو لي زيو تاعكم ولا بلا بودر هكذايا ليجيرمون بلو بانسو بلو غسل شويه ليجيرمون هنايا هكذايا pour pas avoir de chute كي يكون عندكم دي شوت هكذايا دوزو بلو بانسو يتنحى كلش يتنحى دوك لي شوت نحاو مع لا بودر. و جو كونساي ما تقربوش ما تابروشيوش هاد لا زون اللي عندهم لا بو سيش باسكو حازيد نشف لكم لو كونتور لي زيو تاعكم. تحكموا هكذايا ديروا هنا باش تزيدوا تبينوا لو كونتورينغ تاعكم. فوالا وديروا هنايا طابوطون جامي كاع لي برودوي اللي تستعملوهم طابوطيهم في لابو تاعكم. فوالا الوغ نخليه هذا يريح ما بين ما ندير لو برونزور تاعي. حنستعمل هذا لو برونزور تاع ميني ستار اي ني با شير يدير نورمال يدير في 400 دينار بزاف هايل فيه جهه برونزور جهه بلوش يعجبني الي فاسيل ا ستامبي مي مديكمش هذاك لي في اورانجي ولا هذاك لي في الي سوسيابل تميت تيستامبا. Je vais prendre un petit pinceau ou là vous prenez un pinceau avec la biseauté de ou sinon vous prenez un pinceau droit. Donc la matière elle est très pigmentée. Je trouve elle est très pigmentée. Ou la couleur تاعو بزاف شابه. Voilà. Ou t'estomper légèrement تحكموا le pinceau من le bout تاعو ou t'estomper légèrement. لا ما تبلاصي ولا تنسيستي ولا اون بلاصه دي يلصق في هذيك البلاصه ويجيكم ديفيسيل لا يستومبي. فوالا غير ليجامون باش نفيكسي هذاك لو كونتورينغ اللي درتو. فوالا ندير كاع هذيك وين درت لو كونتورينغ تاعي. ما عندكم دوبل مونطون حيخبي لكم حينحي لكم هذاك بانسو هكذايا ولا تحكموا ان بانسو ايستومبور هكذايا تحكموا شويه لو برودوي لو لون تاع لو ني. هاد ليطاب تبين لكم اللي فيكم نقول نحي لا بودر تاعي باسكو هاد لا بودر اللي ديروها جوغ تنقي لكم فوالا جوغ تبين لكم ليسباس كلين. باغ اكزومبل هنايا يزيد يبين لكم بيان ماركي بيان تراسي. كاين اللي يحبوا يستعملوا دي بلوش مات ولا تحبوا دي بلوش ساتيني باش بور افوار هذاك لي جو ان بو بولبوز. لو فاراجو يمد لكم بون مي يمد لكم الحيويه لابو تاعكم فريمون سا شونج تو. انا لو برودوي زعما اللي تقولوا لي اللي ديريه برونزور ولا بلوش نخير لو بلوش نستعمل هذا تاع مايبلين لو 90 كوراي. vous souriez هكذا شويه باش تبينوا ان بو دو ويمد لكم واحد ليفي ساتيني بزاف شباب بزاف يعجبني هذا لو بلوش. اون بليس il est discret ماشي هذاك اللي يبين لكم جوغ خدود هايدي. قولوا لي ولا نتوما في كومونتير قولوا لي ولا نتوما ثاني تقولوا خدود هايدي انا نقولوها
فوالا j'aime beaucoup le blush في le nez. genre هاد لو موفمون يروح هذاك لي في بال لي في في الفيزاج مالنا نديرو توجور ندوز انا هكذا اي واش عاد لي في لو بانسو ندوز هكا جون ان موفمون هكذا ان بتي سي هكذايا. و لافون ديرنيير ايتاب اللي حنديرها سي لايلايتر كيما قلت لكم سي او شوا. تحبوا ديروا اللي يحبوا لايلايتر يديروا اللي ما يحبوش ما يديروا. حنستعمل هذه لا باليت تاع سوفيكس تاع ريفوليسيون اللي درتها مع سوفيك بزاف هايله تعجبني كراف فيها 8 هايلايت. واش ندير نخلط كاع يديكي هادو لي هايلايتر ما بيناتهم ونديرها هنايا هكذا وين تنعكس الضوء. le long du nez ندير شويه هنايا. vous faites un petit C هكذايا. ندير لو غلوني من دو فريمون il est vraiment pigmenté بزاف هايل. ما يمدلكمش هذاك لي في بايات ولا نو با دو تو سورتو في لي فات في الكاميرا كيفاش يعطي واحد لو كم ان بانسو هكذا ني ستامب pour fixer le tout. je vais utiliser هذا le fixateur تاع pharmacie il est super bien ماشي هذيك ما نديرلكمش هذاك لي في كولون. تخلطوا توجور لو برودوي وترشوا وتروحوا بيان سور حتى ينشف لكم لو برودوي. اي فوالا لي في الوغ بلت مي سورسي درت ان بو دو ماسكارا او ان روج ا نيود باش تشوفوا لو ريزولتا تاع لو تان. vraiment تبعوا هاد لي زيتاب vraiment vous allez avoir un très beau teint en plus vraiment naturel vraiment glowy. تخبيو كاع لي بروبليم دو بو لي سيكاتريس لي بوطون اللي عندكم لي روجور اي تو. هاد لي زيتاب اللي كيما قلت لكم مانيش حنديرهم انايا بور تو لي جور ولا هكذايا جون ماكياج هكذايا غير فريمون اللي حابه ان تان بارفي ان تان زيرو ديفو ان تان lumineux frais genre pour les occasions pour votre mariage pour votre fiançailles هكذا occasionnel pour les mariages et tout. فوالا جيسبر كو تكون عجبتكم هاد لا فيديو وكونوا فهمتوا كيفاش لي زيتاب كيفاش درتهم وكيفاش لي ديفيرون برودوي اللي استعملتهم كيفاش تستعملوهم كيفاش تستامبيو لي ماتيير وكيفاش يندمجوا مع بعضهم. فوالا جيسبر تكونوا كملتوا لا فيديو شفتوها حتى لافان وعجبتكم وما تنساوش كما قلت لكم خليوا لي لايك اذا عجبتكم. اي فوالا بور سيت فيديو نقول لكم تهلاو في روحكم ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديده. باي باي.